الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: نون والقلم وما يسطرون. رئيس الحج الممجد وزملاء الأعزة، إني أريد أن ألقي إليكم حول مقالة المحدث الشيخ الإمام البخاري رحمه الله. اسمه ونسبه محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن أحمد بن بردزبة الجعفي البخاري، ويبنى بأبي عبد الله ويلقب بأبي المؤمنين في الحديث. مولده: ولد الإمام البخاري ليلة الجمعة 16 من شوال سنة 94 و100 من الهجرة. نشأته: أن الإمام البخاري رحمه الله تربى في بيت علم، إذا كان أبوه من علماء المحدثين، وتوفى أبوه والإمام البخاري رحمه الله كان صغيرا. رحلته في طلب العلم: بدأت رحلة البخاري في طلب العلم منذ سنة 10 و200، وحفظ الأحاديث وتحقيقها وهو صغير السن، فأخذ الحفظ من القرآن الكريم حتى إذا بلغ 10 من عمره، ثم بدأ حفظ الحديث والاختلاف إلى الشيوخ والعلماء وملازمة حلقات الدروس، ولم يزل اهتماما بالإضافة إلى حفظ الحديث، فإنه كان حريصا عليه. ثم ارتحل البخاري رحمه الله إلى الحج، حتى إذا انتهت مناسك الحج ويعقوبه مع أخيه إلى بلدنا، لكن الإمام رحمه الله تخلف بطلب الحديث والأخذ عن الشيوخ، فلبث في مكة مدة وفترة، ثم رحل إلى المدينة النبوية، وهناك صنف كتاب التاريخ الكبير وعمره 18 سنة، ثم ارتحل إلى الحجاز والعراق والكوفة والبصرة والشام وغير ذلك. ديانته وصلاحه: كان رحمه الله عزيز النفس والجانب في غاية الحياة والشجاعة والورع والزهد في الدنيا، وكان راغبا في الآخرة، نقي الصدر نقاء الثلج. كان الشيخ لحيف الجسم، ليس بالطويل ولا بالقصير. وفاته ليلة عيد الفطر، وكانت ليلة السبت عند صلاة العشاء، وصلى عليه يوم العيد بعد الظهر، يعني سنة 56 و200، وكفن في 3 أسواق الأبيض. إنا